يا اخوان، كافي بعد. يجي دريد نلزمه، نقول له صوتك قبيح، خلص الموضوع. انا دا اتحمل ذنب، دا احس احنا جاي ننصب عليه ونقشمره، دا يصرف علينا حتى نقول له صوتك حلو. هذا الحكي ما يصير. هي نقول له، لازم نقول له. يا كافي، شنو هالذله؟ كافي كافي. اليوم نواجهه، يجي نقول له يابا دريد اسمع منا ولا تزعل، انت صوتك مو حلو. كافي. مو حلو، مو حلو، صوته مو حلو. انا حسبتها، انا بند اقعد يمه 5 ساعات، هو يصرف علي 20,000، اطلع بالشارع هاي شو تسوي؟ اتحمل الخطوره، اطلق عليها عبوه هذه، انا اطلع 25 من 5 ساعات، متراهي يعني ما عندي مشكله. انا تدري ايش فكرت؟ قلت اتطوع، اتطوع بالجيش، هاي حالي حال هاي الجنود والسيطرات، هم راتب زين، بعدين يعطونا خطوره، دريد يعطينا خطوره. اذا انقلب عليك موال من عنده، من يجي؟ والله ما لا، ما حد يفيده. انا هم حسبتها، هم بحدود ال 25. اشتغل عماله، يعني اصعد وهيك، انا صعد طابوق ونزل طابوق، ولا صوت دريد ولا موال واحد من دريد. احسن لك. كافي لا. بس من يقول له؟ علي، هو علي. اي علاوي، هو يحبك. علاوي. علاوي كبير وهذا. مو انت تعرف شلون دور وتغفص عليه يا غسان. شو دور علاوي؟ البارحه بالثنتين بالليل قلت له صوت وائل جسار قريب عليك وزعل. المفروض تمهد له، تعرف ايش قد حساس من موضوع وائل جسار. يابا شي مهد له، مخابرني بال5 الصبح يغني لي الاطلال، انا مو خطيه. بعد هسه شلون، من راح يقول؟ انا اقول. انا اقول له. اي هاي، اي علاوي علاوي. هلا بالشباب. هلا. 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 هلا بجمهوري. هلا. هلا بالسميعه. زين لو ما انتو ما يتاسس اسم دريد بعالم الموسيقى ابد. زين لو لا اليوم شلون راح اسمعكم شكل دريد، اغاني. دريد قبل ما تسمعنا وفد شيء، اسمعني بس، اسمعني. قبل ما تجي انت، احنا اكو فد شغله اتفقنا عليها لازم اقول لك عليها. كافي بعد، كافي بعد، كافي بعد. هو شنو عندك؟ انا اللي جايب لكم سالفه براسها حظ. زين لو لا؟ زين وصلتني حوالي اسبوع زياره لاربيل، سفره سياحيه على حسابي. زين طلعات وونسات وفرات ونراقيلها ورقصها وغناها وونستها كلها على حسابي، اسبوع زمان هناك. يلا ايش عندكم؟ شنو سالفتكم؟ انطيني اذا عندك سالفه اقوى انطيني. يعني شوف دريد. إيه. كافي كافي، دمرتنا كافي. زين لازم اكو حد لهاي المهزله، يعني احنا مال يوميه تجي وتغنينا وتدمرنا دمار وتخلينا هذا الشجن ما ادري وين يوصلنا. كافي، انت لازم هذا صوتك تسمع الناس. يعني احنا فكرنا هسه قبل لا تجي علاء اقترح اقتراح يخبط. زين قال دريد لازم يشترك ببرنامج The Voice. والله صحيح صحيح. صحيح صحيح صحيح, صحيح. ها؟ The Voice؟ اي اي اي. ما هو برنامج دريد، إي، يعني نجوميتك العربيه ب The Voice. وقف، خاف ما عاجبه. ها؟ خاف ياثر عليه، يعني ما يضيف له شيء. لا لا لا، يضيف له، انا متاكد. انا شفت له. انا اقول هو يضيف للبرنامج. طبعا. انت تضيف للبرنامج. مو يضيف. يا اخي يا علاوي، انتم همين اصدقائي وانتم اللي مؤمنين بي. هذا ضعيف البرنامج. ما يخالف. ضعيف. يخدمك اعلاميا دريد. رفعه رفعه. يخدمك اعلاميا. بدون واحد يغني اغاني بسيطه ومحدوده. انا دريد والله متابع متابع متابع. طبقه الصوت. متابع حبيبي. بعدين قناه قويه. بقى اقول لك شغله، تروح هناك خل نخطط شو راح تسوي. توقف تغني انت اول، ما راح يبقى حد بالقاعه، كلها راح تشرد، كلها راح تبرم لك، كلها راح تبرم لك، كلها تفلت، كلها تختار. فمن يبرمون لك تختار كاظم. انت تعرف لجنه منو؟ اللجنه تعرفهم؟ كاظم الساهر وصابر الرباعي وعاصي وشيرين. لا وذولا ما يردون. يعني البارحه اني مسمع الاخويا اوس الاطلال. هل لا وشنو اكو بيها جمله لقفت، اكو ضعف بلحن رياض السنباطي وما جاي تقدر تاديها ام كلثوم. هل راى الحب سكارى سكارى. دريد بس اسمع. مثل من نسمع صوتك انت تدري لو لا؟ هل راى دريد بس اسمع، خلينا نفهمك بابا. انت شو تسوي؟ اول ما يبرموا لك، زين؟ يبرموا لك، انت شو تسوي؟ راسا تختار كاظم ابن ولايتنا، من العراق عيب. وطققه يابا انا وياك يعني. لا، أوقف، أوقف. من ولايتنا وعلى راسي والكاظم، بس لازم حافظ اغاني ناظم الغزالي كلنا دا يختار كاظم. زين شنو ناظم الغزالي؟ والله طالعه من بيت ابوها. طالعه من بيت. رجعها رجعها بسرعه رجعها. خل ترجع، عوفه، عوفه. انت الجيران رجعها رحم الوالدين. شو رجعها بعد؟ من بيت ابوها رايحة. طلع من بيت الجيران لك فات وما سلم عليك. انا اقول له يسلم لا، عليك. سلم عليك، انا اسلم عليك. السلام عليكم. حلو زعلان. دريد اسمع بعد، خلي احنا يعني من نستبق الامور، ترى هذا البرنامج به اصوات قوية ولازم تتعب روحك، لا تتعامل بتهاون هذا الموضوع، يجوك من كل الوطن العربي وانت سامع المغرب العربي شنو. اللجنه من هذول؟ لجنة صابر من تونس، شيرين من مصر، عاصم من لبنان، وكاظم. شيرين هاي صوتها دافي. جرح تاني هو قلبي. انا اوديك المستشفى يا معود. عوف انا أوديك. اسمع، انت منافسيك الحقيقيين ببرنامج التوانسة والمغاربة، ذول المغرب العربي ما حد يقدر. انا بالتونسي نعم. ولا واحد يقدر يلحق. تقرر تغني شيء تونسي حتى تتحدى. صابر الرباعي موجود؟ اي. صابر الرباعي موجود. موجود. هتحدى العالم كله وانا بس ايش راح تغني؟ راح تغني، ايش راح راح تغني هناك؟ اختار لي اغنية صعبة. ذول التوانسه اذا مو اغنية قوية. اكو هاي على اللي قر سهلة هي. ها هي okay خوش اختيار. خلنا اسمع لكم اياها. لا يا اخي خوش يا اخي اختيار. اسمع لكم اياها. البارحة اكتشفت عرب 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 بصوتي. زين ولا لا؟ خرب طين العرب، خرب طيب العرب. اسمع علي قرار. الله الله. سمعت منك منك سمعت صوتك قوي. بس لما تيجي انا احكي لك علي قرار. يا الله انا لما اربين تيجي علي قرار. سفرة اربيل راح تيجي علي قرار.